تاثير على الصحه كثير كبير. يعني سليب ابنيا ريليتد كثير لضغط الدم، لقصور بالقلب، طبعا لنبضات القلب، للسكري. طب العلاج يا دكتور؟ في بروتوكول لازم يتبع بالنسبه للعلاج. لازم اول شيء نعمل سليب ستدي، بينام الشخص بدرسوا له مراحل نومه، كيف عم بينام، كيف عم عشان يشوفوا هو نومه اصلا. نعم. في هذا هن 3 علاجات ما في غيرهم. السي باب الماشين بتبخ هواء، هي الجولدن، يعني ما بتبقى وياه يعني ولا بتبقى وياه بينام فيها. في ناس بيعملوا جراحه وبيرجعوا. ونحن اليوم حنحكي عن حل ثالث. 70% من الاشخاص اللي ما فيهم يتحملوا السي باب بعد سنه ما عندهم غير هذا الحل. بنعمل كل شيء مقاسات عندنا، ان كان ديجيتال او مقاسات على الايد، وبناخذ فورورد جو على ابعد مطرح بشكل يفتح القصبة الهوائية بدون ما نزعج الكوندايل. بنعمل لوك، بنبعتها على امريكا، بيبعتوا لنا دي اورال ديفايسز لايك دوز، بحطهم بالليل الشخص. نحن هدفنا الهواء يفوت على القصبة نحن ونايمين. يعني شرحتها شرح كافي ووافي، شكرا لك يا دكتور يعطيك ألف وليد. عافية. Thank you so much.